السلام عليكم، صباح الخير عليكم. اليوم جبت لكم la finition تاع البولو، la finition ال R-Line. كاين فيها بزاف les finitions، فيها خمسة. فيها Trendline هي الاولى، الحطبة كاع ما فيها لا jante لا toit لا والو لا détecteur. ومن بعد تجي موراها ال Team. ال Team فيها détecteur l'arrière، ناقصه بزاف ما كاش. ومن بعد يجي مور ال Team تجي Style. Style يجي فيها toit ويجي فيها détecteur l'arrière. ومن بعد مور Style تجي Life وتجي الماتش، كاع فيهم détecteur l'arrière في ال Life وفي الماتش، وفيهم في زوج les toits تانيك، وفيهم في زوج les xénons. ال Match برك ما فيهاش les xénons. في 2012 خرجت الماتش 2، في 2015 فيها détecteur avant arrière وفيها les xénons. وجبت لكم la finition الشابة اللي تعجبني، شغل كيما يقولوا سمينه ورخيصه. ال Polo R-Line جاية différent عليهم في les pare-chocs arrière، في ال pare-chocs arrière وفي ال pare-chocs l'avant، جاية coupe تاعها شابه. زيد ثانية ليكش فيها واش ما فيهاش. انا تعجبني البولو الله يبارك، تعجبني في la conduite تاعها بزاف شابه، tenue de route الله يبارك، تعجبني بزاف بزاف بزاف. وعندي واحد الصديق ما شاء الله يخدم la pièce détachée، يخدم pièces détachées، قال لي increvable ال moteur. وكاين واحد تاني في الانترنت ورانا باللي الموتور تاعها ماشي 350، الله يبارك ما شاء الله، حاب يقول increvable. السيارة البولو هذه هي ال R-Line، هذه فيها toit ليك 2014، فيها deux finitions. هي في 2012 فيها boîte auto وما فيهاش les xénons. 2014 ما فيها boîte manuelle وفيها les xénons. moteur تاعها باين الله يبارك، هو موتور تاعها increvable الله يبارك ما شاء الله. 1.4، ما عندك ما صح. نزيد نوريكم تاني فيها les places تاعها واسعة من اللور، شابة الله يبارك ما شاء الله. حاب يقول باللي فيها l'espace، ماشي قال خير من بزاف طوموبيلات. même la malle ديالها عاولك الله يبارك بحر كبير بزاف ما شاء الله. فيها ال deuxième هذاك اللي تخبي فيك شعفسه cartable ولا عفسه، وتحتها كاين هذا مكان. السلام عليكم، ان شاء الله يكون عجبكم هذا la vidéo. الخطرة الجاية ان شاء الله.